اثيق بالله، هاو جيني من الاخر، اش درتي تو هذاك الصقع ديال ولد عمك؟ اش درت؟ اش درت؟ انت ما كتشوف فيا شي حوايج انا ما داير فيهم والو، مقدم راك كتظلمني، سير في الغلال الله يرحم لك الوالدين. ادروك ما دايرين نتوما والو. انا ما داير والو، بنادم الاخر الله اعلم. ايوا سيدي، من تمشي لل commissariat تا وياه، هاو تدخلوا للعساق، هاو تقروا بزمركم، هذيك الساعة قول لهم راه حنا ما دايرين والو. اين commissariat؟ علاش داير انا نبقى غنمشي لل commissariat؟ ايوا هذاك الراجل اللي ديتو ليه 150 خبزه، راه سيدي مشى دار بكم الشكاية انت وهذاك الصقع ديال ولد عمك. شحال دينا ليه؟ 150 خبزه. والله ما فايتين 100. قلت لك زعما والله سيدي انا وقيلا تخالطنا ليه، سير شي قلب على شكون اللي دار لي الخبز. ايوا سيدي، مني تخالطوا ليه، ها انتم سيدي غتمشيو عشية ان شاء الله لل commissariat. ايوا ديك الساعة قرب الزمن، قر لي ما حدني كندوي معاك انا. والله المقدم ما داير عليه شي حاجة، ولا حميده هو اللي دار هادشي. ايوا سيدي، ديك حميده مني زغب زغب راسو يخون شي حاجة سيدي فيها الهمزه، لاش خاون 150 خبزه؟ راه قلنا ليه، قال لك زيد معايا، قول لي الخبز مستوج، قلنا ليه حنا الخبز مستوج، هو اللي بغى الخبز، اش ندير ليه انا المقدم؟ انتم عندكم العرس جايبين 150 خبزه. اكل صحاب انا كاع ما نمشي معاهم في هاد l'affaire. ازيد قدامي، يلا نمشيو عند الراجل نطلبوه، على الله وعسى يسامحكم. زيد قدامي، ديروا على الزبايل.